السلام عليكم على بركة الله. دونك كنا وقفنا في لابارتي 3 بالنسبة للكونكور ديال التعليم 2018 ديسمبر. دونك بروبريتي اوكسيدون ريدكتريس دو لاسيد ايثانويك. قال لك سيدي l'éthanol peut être oxydé en acide éthanoïque et réduit en éthanol. Donc on souhaite de déterminer bien sûr les expressions du potentiel en fonction de pH relatif aux espèces CH3CO2H, CH3CH2EH, CH3CHO, CH3CO2-. Donc on a les données pKa ديال couple CH3CO2H, CH3CO2-, donc égal à 4,8, ou on a un F égal à 96 500 colonnes mol moins 1. عندنا R égale à 8,31 joules Kelvin moins 1 mol moins 1. قال لك سيدي on se place dans la température constante T égale à 298 Kelvin. Donc on prendra pour établir les frontières donc les concentrations molaires de chaque espèce d'ISE égale à 0,1 mol, bien sûr mol par litre. عندنا potentiel standard بالنسبة للكوبل 1 égal à moins 0,13 فولت، وعندنا le potentiel standard بالنسبة للكوبل الثانية donc égal à 0,19 فولت. donc عندنا 8 les demi-équations redox relatives aux deux couples auxquels appartient l'éthanol sont. عندنا 4 choix donc un seul choix qui est vrai. donc غادي نديرو demi équation بالنسبة للكوبل 1 و demi équation بالنسبة للكوبل 2. donc كنديرو لا donc عندنا CH3 CO2H va donc bien sûr CH3 CHO. donc غادي نديرو بالنسبة نوزنوا المعادلة. donc عندنا لو نومبر دو كربون هنا 2 بيان سور من هنا 2. بالنسبة لو نومبر دي هيدروجين عندنا شحال هنا؟ عندنا هنايا شوفوا النومبر دو اكسجين عندنا هنا 2 هنا عندنا 1. donc il suffit d'ajouter H2O. donc عندنا نومبر دو هيدروجين هنا عندنا 4 هنا شحال عندنا 3 4 6. donc هنا il suffit d'ajouter 2H+. donc بالنسبة هنا عندنا 0 شارج هنا خصنا تكون عندنا donc il suffit d'ajouter 2 électrons باش تولي عندنا 0 شارج. donc هذه بالنسبة لدومي إيكواسيون 1. donc هنا ما عرفنا واش هذا غادي يدير الاوكس غادي يدير الاوكسيداسيون ولا الريدكسيون. donc غادي نشوفو هذه دومي ايكواسيون. donc نشوفو دومي ايكواسيون 2. donc بالنسبة لدومي ايكواسيون 2 بالنسبة للكوبل 2 عندنا CH3 CHO كتعطينا CH3 CH2 OH. donc باش نوزنوها donc عندنا هنا نومبر دوكسيجين 1 هنا 1 نومبر دو كربون هنا 2 هنا 2. donc il suffit donc عندنا نومبر ديال الهيدروجين هنا عندنا 4 هنا 5 6. donc il suffit d'ajouter هنايا 2H+. donc هي plus 4 هي donc plus bien sûr 2 électrons. donc هنا غادي خصنا نشوفو شكون اللي غادي يوقع له لوكسيداسيون شكون اللي غادي يوقع له الريدكسيون. donc عندنا هنايا بالنسبة للبوتنسيال من خلال البوتنسيال ستاندار عندنا E1 بوتنسيال ستاندار انفيريور au بوتنسيال ستاندار E2 او لا. donc بالنسبة ل E1 شنو يوقع فيها؟ بالنسبة للكوبل 1 donc غادي يوقع فيها الكوبل 1. donc الكوبل 1 يوقع لها لوكسيداسيون وبالنسبة للكوبل 2 خلال البوتنسيال E2 يوقع لها ريدكسيون. donc هذه خصها يوقع لها لوكسيداسيون وهذه ريدكسيون. donc هذه صحيحة وهذه خصها
تشونجا تقلب، دونك هاد الكوطي هذا يرجع لهنا وهذا يرجع لهنا. دونك بالنسبة لدومي إيكواسيون أن، دونك غتولي عندنا سي اش 3 سي او بلس اش 2 او. دونك كتعطينا سي اش 3 سي او بيان سور او 2 اش بلس دي الكترون بلس 2 اش بلس. عندنا بليتو ديزولي. دونك عندنا هادي وعندنا هادي، دونك الى جينا قلبنا عليهم هنا، دونك عندنا سي اش 3 سي اش 2، دونك غادا مع او اش، دونك بلس اش 2 او، دونك بلس 2 الكترون. بالنسبه لهنا عندنا دونك لا ريبونس غتكون عندنا هي بي. دونك لا ريبونس غتكون عندنا هي بي. دونك ندوزو الكيستيون اللي جايه من بعد منا. دونك عندنا 9 قالك لو بوتونسيال ستاندار du couple CH3CO2- CH3COH vous. دونك هاد لا كيستيون هادي خصك تفكر فيها شويه مزيان قبل ما ندوزو لا ريبونس ديالها. اول شيء هما طالبين منا البوتونسيال ستاندار ديال هاد الكوبل هادي. حنا نديرو اللوا د نيرنيز وغادي نشوفو شنو غادي تعطينا. دونك عندنا CH3 CO2-. دونك نعاودو هاد الكتابة هادي. دونك سي تبقى شوية واضح. دونك CH2 moins va donc bien sûr CH3 CHO. دونك هنا عندنا النومبر ديال l'oxygène سي 2، هنايا عندنا 1، دونك il suffit d'ajouter H2O. دونك عندنا H هنا 2، هنايا هي 3 بلس 3 هي 6، وهنا شحال عندنا 3، دونك بلس 3 H بلس. هنا عندنا 0 شارج، هنا عندنا موان 1 وعندنا بلس 3، دونك il suffit d'ajouter هنايا بلس 2 الكترون. دونك باش تولي لنا هنايا هي موان 3 بلس 3 سي 0. دونك هادي هي دومي ايكواسيون. دونك الا درنا لوا د نيرنيز، دونك او كتساوي هي البوتونسيال ستاندار اللي عطينا تما، هي او هنا 10 بلس بيان سور 0,06 على النومبر ديال لي زيليكترون اللي هو 2 فوا اللوغ بيان سور ديال الاوكس على الغيد. دونك عندنا هنايا الاوكس هو هذا، دونك CH3 CO2 moins، دونك هذا. وما تنساوش عندنا H بلس هنايا، دونك هي فوا H بلس فوا الكونسونطراسيون ديال H بلس على بويسونس 3. دونك الكويفيسيون ستوكيمتري كيطلع الفوق. دونك علاش؟ على الريت اللي هو CH3 CH ولا لا، هذا هو الود نيرنيس. دونك كاين نديرو نجبدو حنا هاد البوتونسيال ستاندار هذا، وما عندناش هذا انكوني. دونك هذا انكوني معندناش هذا، دونك بغينا نجبدو هادو معروفين، هادو نفس الكونسونطراسيون، دونك كاين نديرو لهم. وعندنا بالنسبه لهذا هاد ليسبيس هذا هو نفسه اذا فعلناه مع الماء، هاد CH3 CH3COH نفسه ملي كيتزاد عليه الماء H2O اش كيعطينا؟ ديجا هذاك نفسه اذا تزاد عليه الماء غادي يعطينا هو CH3 CO2H bien sûr CO2H
دونك دونك هاد سي اش 3 دونك هاد ليسبيس هذا هو نفسه اذا زاد عليه الماء، دونك هذا ملي كتزاد عليه الماء ما يتوقفش التفاعل، دونك غادي يوقع دونك سي اش 3 سي اش او بلس اش 2 او هو نفسه كيعطينا سيدي سي اش 3 سي او 2 اش سي اش 3 سي او 2 اش بلس بيان سور غادي باش نوازنو حتى المعادلة، دونك بلس 2 اش بلس 2 الكترون وهذا نفسه. دونك هاد اللي غادي نديرو درنا الواد نيغنيس بالنسبة لهاد دومي ايكواسيون، دونك هاد دومي ايكواسيون تاعي غادي نديرو لا الواد نيغنيس ديالها نسميو هادي واحد او بريم او ان بريم ولا خليوه، دونك خلي هادي هنا، دونك غتبقى لنا هنا او ان، دونك غتساوي لنا هي او ان هاد اللي ديجا عندنا البوتونسيال ستوندار ديالها هو او ان بلس 0.06 علاش لا نومبر دي زيليكترون اللي هو 2 فوا اللوغ بيان سور ديال الاوكس على الريد، الاوكس دائما هو اللي مع لي زيليكترون، دونك فوا سي اش 3 سي او 2 اش فوا كونسونطراسيون ديال بيان سور ديال اش بلس او كاري تشي كامل ديفيزي بار كونسونطراسيون دو سي اش 3 سي او اش او، دونك كونسونطراسيون هكا. دونك الا بغينا نجبدو بوتونسيال ستوندار من هاد لي دو عندنا الواد نيغنيس بالنسبة للأول والثاني بالنسبة للثاني، دونك الا بغينا غادي نديرو ليكيفالونس ليكيفالونس بيان سور، دونك ليكيفالونس غتكون عندنا او ان كتساوي بيان سور غادي نسميوها هادي او بريم ان كتساوي او ان، دونك غادي يوليو عندنا هذا كيساوي هذا، دونك غتولي عندنا او ان زيرو بلس 0.06 سور 2 هي 0.03 لوغ بيان سور ديال اوكس على الريد ديال كونسونطراسيون سي اش 3 سي او 2 موان فوا كونسونطراسيون ديال اش بلس على بويسونس 3 ديفيزي بار كونسونطراسيون ديال سي اش 3 سي اش او، هادشي كامل كيساوي هاد العبارة هادي كاملة. دونك غنديرو اون بتيت سامبليفيكاسيون باش ما نبقاوش نكتبو هاد العجب كامل، دونك غنديرو اون بتيت سامبليفيكاسيون، دونك عندنا هنا اش 3 على بويسونس 3 وعندنا هنا اش بلس على بويسونس 2، دونك غتمشي لنا هاد 2 اش هادي هادشي وعاد تمشي هاد 3 من هنا، دونك غتبقى لنا اش وحده هنا، دونك غادي نجيبو هادي لهنا وغادي نديو هادي لهنا، دونك غتبقى لنا او ان كتساوي هادي غادي نديوها لوطخ كوتي، دونك غتولي لنا هي او ان هادي تبقى هنا دونك بلس 0.03 بيان سور لوغ، دونك هادي ما تولي هنا تولي بالموا، دونك غتولي لنا لوغ ديال الاول هو سي اش 3 سي اش 3 دونك تولي عندنا هنا سي اش 3 سي او 2 اش هادي مشات، دونك غتولي لنا هنايا سي اش 3 سي اش او، دونك اللوغ دو ا عندنا كنعرفو حنا اللوغ دو ا فوا بي كيساوي لنا هو اللوغ بيان سور اللوغ هنايا اللي هو اللوغ دو ا بلس بي بلس اللوغ دو بي، و اللوغ دو ا على بي كيساوي لنا هو اللوغ دو ا موا اللوغ دو بي، هادشي اللي غادي نديرو هنا، دونك غتولي عندنا فوا كونسونطراسيون ديال سي اش 3
CHO على ايش؟ على CH3 CO2 moins فو H بلس الكونسنتراسيون دو H بلس. دونك يمشي لنا هذا مع هذا، غتبقى لنا دونك عندنا الكونسنتراسيون ديال هادي على هادي، دونك غتبقى لنا هنايا E1 تساوي لنا هي E1 بلس 0.03 اللوغ، هادشي راه خصو الزربة شوية، دونك هي CH3 CO2H هنا فوا دونك هي CH3 CO2 moins فوا H بلس. دونك هادي إذا لاحظنا شنا هي 1 sur Ka أولا لا. دونك غتولي عندنا E1 تساوي لنا هي E1 بلس 0.03 لوغ ديال 1 sur Ka واللي هي نفسها دونك 1 sur Ka. دونك اللوغ دو 1 هي 0، دونك غتولي لنا كتساوي لنا هي E1 بيان سور غتولي عندنا هي موال لوغ دو بي كا، دونك غتولي لنا هي بلس 0.03 بي كا. اللوغ دو كا هي بي كا. دونك ابليكاسيون نيميريك شحال عطينا هي 0.014 فولت. دونك هذه هي او يسنى، دونك هي 0.014. دونك 0.014 هو الخيار A، دونك هو الشوا A. دونك ندوزو للدوزيام بارتي اللي فيها les طالبين منا قلنا l'expression de potentiel en fonction de pH pour les différents couples de l'éthanol sont. دونك بالنسبة عطينا بالنسبة ل pH inférieur à pKa pH supérieur à pKa بالنسبة لهاد الكوبل هادي. دونك أول حاجة نديرو واحد بتيت دونك نديرو واحد التذكير. دونك عندنا هذا هو ليشيل ديال pH، وعندنا هنا pKa كتكون كتساوي pH، وهنا غادي يكون عندنا pH غادي يكون عندنا كبير من pKa، وهنا تكون عندنا في هاد الكوتي هذا pH inférieur à pKa. بيان سور هنا مادام pKa كبيرة دونك غيكون عندنا دائما لاسيد غيكون عندنا هو لو بري دومينون. دونك غيكون عندنا اش هو اللي كبر بزاف من لاباز اموا الكونسنتراسيون بيان سور ديال اموا، وهنا غيكون عندنا العكس اموا تكون عندنا كبيرة بزاف من اش، وهادشي اللي غنستعملو بيان سور. دونك هادشي كامل نحيدو بعدا، نحيدو هادشي دا كامل. دونك هادشي اللي غنستعملو هنا. اول شيء بوغ نشوفو بالنسبة لبوغ pH inférieur à pKa عندنا بيان سور الدومي ايكواسيون، عندنا CH3 CO2H بلس 2 الكترون هادي ديجا درناها بلس 2H بلس كتعطينا CH3 CHO بلس H2O. دونك إذا درنا الواد نغنيز ديالها دونك غادي تعطينا هي E1 كتساوي لنا هي
E standard bien sûr, E1 standard plus 0,06 divisé par 2 électrons fois log ديال اوكس على الريد. دونك هي H plus au carré fois la concentration de CH3 CO2H على la concentration de CH3 CH1 puisque عندهم الميم concentration. دونك هذا غادي يمشي مع هذا، دونك غتولي لنا E1 كتساوي هي potentiel standard plus 0,03 log ديال H plus au carré او لا. دونك هاد دو هادي تهبط هنا، دونك غتولي لنا هي 6، ودونك غيولي عندنا log ديال H plus راه هي موان بي اش. دونك غتولي لنا عندنا E1 كتساوي لنا هي E1 ستاندار موان 0,06 فوا بي اش. دونك قلنا موان log دو اش 3 بليس راه هو موان بي اش. دونك فين هي اللي عندنا هنا 0,06 دونك موان 0,6. دونك هاد الشوا هذا، دونك احنا من هنا خرجنا سهلنا علينا كل شيء. دونك غيكون عندنا هو السي، ولكن نزيدو نكملو بالنسبه لهذه، نتحققوا من هذه ونتحققوا من هذه. دونك بالنسبه للاخر، دونك غنشوفو بالنسبه للبي اش كبيرة من بي كا. دونك بالنسبه للبي اش كبيرة من بي كا، دونك بالنسبه للبي اش كبيرة من بي كا هاد المتفاعلات دونك هادو ما كايناش، دونك هادو كيضعفوا. دونك يبقى لنا هذا، دونك هذا ما يتفاعل مع الماء شنو يعطينا؟ دونك سي اش 3 هو بدوره يتفاعل مع الماء ولكن ما يبقاش واقف. دونك سي اش 3 سي او اش دونك بليس اش 2 او دومي ايكواسيون ديالهم. دونك شنو غادي تعطينا؟ تعطينا راه ديجا شفنا هادي في السؤال اللي قبل، تعطينا سي اش 3 CO2 moins plus 2 électrons plus 3 H plus. دونك هادي الواد نغنيز ديالها، دونك غنديرو E1 كتساوي لنا هي E. دونك كيما سماو هما E1 هي 10 plus 0,06 divisé par le nombre des électrons اللي هو 2 fois log ديال اوكس على الريد. الاوكس عندنا هو اللي مع دايما لي زيليكترون، دونك عندنا هو سي اش 3 سي او موان فوا الكونسنتراسيون ديال اش بلس على بويسونس 3 ديفيزي بار سي اش 3 سي اش او ولا لا. دونك عندهم الميم كونسنتراسيون مشاهده مع هذا، دونك غتبقى لنا هي E1 كتساوي هي E1 10 بليس. دونك عاد تهبطنا هاد 3 من هنا وغادي تولي في 0.03. دونك غتولي عندنا هي 0,09 فوا اللوغ ديال الكونسنتراسيون ديال اش بلس. دونك الكونسنتراسيون ديال اش بلس قلنا هي موان بي اش، دونك غتساوي لنا هي E1 كتساوي لنا هي E1 10 هنا موان 0,09 بي اش. دونك هي اللي مطلوبه هنايا، هي هادي مازلنا هادي. دونك هادي تو سامبلومون بلاتي نمسحو هاد الكوطي هذا. دونك عندنا بالنسبه لهاديك عندنا سي اش 3 سي اش او كتعطينا CH3 CH2 OH. دونك هنا غادي بالنسبه غادي نقادو عندنا الاكسجين نفسه. دونك كتبقى لنا هنايا نزيدو 2 H بلس هنايا 2 الكترون. دونك الواد نغنيز ديالها هي 2 غتساوي لنا هي E2 ستاندار plus 0,06 divisé par le nombre des électrons اللي هو 2
log ديال اوكس بيان سور هو CH3 CHO fois H plus au carré divisé par CH3 CH2OH. دونك عندنا نفس الكونسنتراسيون توجور، دونك هذا يتسامبليفا. دونك هاد الجوج غادي تهبط، غادي تمشي مع هاد الجوج، هادي تمشي هاد الجوج اللي مع الاكسجين هنا. دونك غتبقى لنا O2 كتساوي لنا هي O2 0 بليس 0.06 فوا اللوغ ديال H3 بليس اللي هي H بليس. دونك هاد H بليس، دونك اللوغ دو H بليس هي ناقص PH. دونك O2 كتساوي لنا هي O2 0 موان 0.06 فوا PH اللي هي مطلوبة هي هادي. دونك دائما في المباراة دائما حاول انك تختصر الوقت. دونك في حال هادي لقيتي السؤال هذا، دونك ديريكت بلا ما تولي تحسب هادي وهادي وتبقى تحمق، دونك قلب على الاسهل. داكور، دونك كنتوقفوا هنا وغادي نشوفوكم في نوتر فيديو. بيان سور ما تنساوش بارطاجو لايك يلا ابيانتو.